محطات تاريخية رسمت على مر الزمن حكاية وطن ولد ليبقى تحت قيادة آل الصباح الكرام، حكاية يرويها علم يرفرف في سماء وطن ليروي لنا حكاية هنا الكويت. منذ مطلع القرن السابع عشر وتحديدا عام 1613 استقر العتوبة في الكويت قادمون من نجد، فاتخذوا من أرضها وطنا لهم ليبدأوا حياة جديدة في ظل حاكمهم ومؤسس الدولة الشيخ صباح بن جابر حاكم دولة الكويت الأول، الذي حكم الكويت منذ عام 1718 حتى عام 1762. ومنذ ذلك الوقت ارتبط أهل الكويت بالبحر قديما، حيث كان البحر هو المصدر الأساسي لكسب الرزق، وعرفت الكويت البحر منذ بداية نشأتها، فصنع الرواد الأوائل من الأجداد السفن، واشتغل الكويتيون باستخراج اللؤلؤ والصيد منذ القدم، فكان له الدور البارز في الحياة الاقتصادية. كانت السفن الكويتية في بداية الأمر ترفع علما شائعا في السواحل الغربية للخليج العربي لتمييز السفن الكويتية، وهو علم أحمر مضافا إليه بالقرب من السارية شريط أبيض مسنن، وكان يسمى باسم العلم السليمي، وقد سمي هذا العلم بهذا الاسم نسبة إلى بنو العتوب من قبيلة بنو سليم، وبقي هذا العلم يرفع في الفترة بين 1762 حتى عام 1871. وفي مايو من عام 1871 في عهد الشيخ عبد الله الثاني الحاكم الخامس لدولة الكويت رفع العلم العثماني على السفن الكويتية بدلا من العلم السليمي كعلم للخلافة الإسلامية، إذ كان الشيخ عبد الله بن صباح الصباح في زيارة لبغداد للتفاوض بخصوص بعض المزارع التي كانت ملكا لوالده الشيخ صباح بن جابر، فتم إقناعه بضرورة رفع الراية العثمانية لحماية السفن الكويتية المبحرة إلى الموانئ العثمانية. وفي عام 1901 وتحديدا بعد معركة الصريف أراد الشيخ مبارك الصباح حاكم دولة الكويت رفع علم خاص به والتخلي عن التبعية العثمانية بعد ارتباطه باتفاقية الحماية البريطانية حينها. زار اللورد كيرزون نائب ملك بريطانيا في الهند عام 1903 زار الكويت، واقترح على الشيخ مبارك تغيير العلم، وتم رفع علم أحمر اللون كتب عليها توكلنا على الله. وبعد إعلان الحماية البريطانية على الكويت رسميا، أرسلت بريطانيا معتمدا رسميا في الخامس من أغسطس عام 1904، وفي يوليو عام 1905 اقترح المعتمد البريطاني على الكويت بأن تغير علمها، ورحب الشيخ مبارك بالفكرة، لكنه اشترط عدم التخلي عن العلم العثماني والاحتفاظ بالهلال والنجمة مع إضافة كلمة كويت على العلم الحالي، وأن تتم كتابتها باللغة العربية وبحجم أكبر قبل أن يعدل عن هذا العلم في سبتمبر عام 1906 خشية المضايقات التي قد تتعرض لها سفن الكويت بالموانئ العثمانية. استمرت برفع العلم العثماني حتى 14 من ديسمبر عام 1914 حينما استبدل بعلم كويتي، وتمت إزالة النجمة والهلال مع إضافة كلمة الكويت إلى العلم، وتم رفعه في 14 من ديسمبر عام 1914 ليكون بذلك أول علم وطني للكويت. في عام 1940
رفعت الكويت علما مثلثا لونه أحمر في عهد الشيخ أحمد الجابر الصباح الذي أمر برفع العلم على سفن الغوص، وأول من رفعه هو راشد بن أحمد الرومي، وكان مثلثا يحمل مسننات، وأضاف له شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله بشكل رأسي نحو السارية. وفي مارس عام 1940 أضاف الشيخ أحمد الجابر واسم الصباح على العلم وهو البرثن، أي شعار الحاكم. وخلال فترة حكم الشيخ أحمد الجابر الصباح تم رفع أربعة أعلام في آن معا، بينهما اثنان مسننان، أحدهما كتب عليها لا إله إلا الله محمد رسول الله بخط الرقعة واسم الكويت بخط النسخ وشريط أبيض مسنن قرب السارية، والثاني مسنن كتب عليها اسم الكويت دون كتابة الشهادة مع علمين مستطيلين، أحدهما كتبت عليه الشهادة مع الشريط المسنن واسم الكويت، والآخر بشريط مسنن قرب السارية مع اسم الكويت. وكان العلم المثلث قد استخدم حتى عام 1961. وفي نوفمبر من عام 1961 بعد استقلال الكويت في عهد الشيخ المغفور له الشيخ عبد الله سالم الصباح الحاكم الحادي عشر لدولة الكويت أبو الاستقلال، رفع العلم الجديد في قصر سيف العامر، وكان المغفور له الشيخ سعد العبد الله سالم الصباح أول من رفع هذا العلم، إذ أصدر قانون 23 لتغيير علم الكويت، وتضمن هذا القانون شكل العلم وألوانه وحجمه وأماكن رفعه والأوقات والمناسبات التي يتوجب رفعه فيها. وهكذا تم اعتماد علم الكويت بحلته الجديدة، حيث استوحيت الألوان الأربعة للعلم الكويتي، وهي الأخضر والأبيض والأسود والأحمر، من بيت الشعر المعروف للشاعر العربي صفي الدين الحلي: بيض صنائعنا، سود وقائعنا، خضر مرابعنا، حمر مواضينا. في الرابع عشر من مايو عام 1963 رفع العلم الكويتي لأول مرة أمام مبنى الأمم المتحدة بعد انضمام دولة الكويت إلى المنظمة الدولية على يد سمو أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد الجابر صباح طيب الله ثراه، عندما كان وزيرا للخارجية آنذاك. وكان الشيخ صباح الأحمد قد شارك في الجلسة الخاصة للجمعية العامة للأمم المتحدة التي وافقت على انضمام الكويت للمنظمة. وكما عهدنا دائما سيظل علم الكويت رمزا للسيادة ورمزا للوطن وشعار الآباء والأجداد وقت المحن. سيظل علم الكويت يرفرف بألوانه الأربعة شامخا عاليا.